السلام ورحمة الله وبركاته. سبحانه وتعالى إن شاء الله. الله الله ما شاء الله يا شيخ. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ ما شاء الله. وجادلهم بالتي هي أحسن. الله أكبر. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. الله سبحانه وتعالى. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. الله الله ما شاء الله. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به. ولئن صبرتم لهو ما شاء الله ما شاء الله. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو
الله ما شاء الله. الله الله يا اوف. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله في صوتك. واصبر وما صبرك إلا بالله بالله. الله الله. نعم نعم. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. يا الله واصبر وما صبرك إلا بالله إن شاء الله. ولا تحزن عليهم. لا إله إلا الله. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما لا إله إلا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. إن الله مع الذين اتقوا. وصفه. الله الله الله. إن الله مع الذين اتقوا. إن الله مع الذين اتقوا والذين
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم وأبشروا بالجنة. سبحان الله. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. سبحان الله. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. سبحان الله. سبحان الله. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. الله أكبر. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. سبحان الله. ما شاء الله. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم
نزلا من غفور رحيم. الله الله ما شاء الله. لا إله إلا الله. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من الله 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 ما شاء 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 الله. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. سبحان الله سبحان الله. وعمل صالحا. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. बहुत खूब سبحان الله ما شاء الله. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا ما شاء الله. وعمل صالحا وقال ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله يا شيخ ما شاء الله ما شاء الله.